اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاك الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. تعالوا بقى نشوف الحاله اللذيذه دي مع بعضينا وندلع كده شويه في العلم. واحد عنده 52 سنه جه للاي ار، بقاله 5 ساعات في كونستنت سيفير ابدومينال بين. يعني الراجل خلاص ابدومينال بين سيفير 5 ساعات مستمره. He has 2 month history of، قال لك بقاله شهرين، اللي حواليه قالوا بقاله شهرين فاتيج جامد قوي، وفي اتشنج بالذات بعد الباثز، بعد ما بياخد حمام سخن او كده يجيله اتشنج جامد. العيان بصينا عليه في الاكزامينيشن لقينا جوندس with smoothly enlarged and tender liver and spleen، يعني هيباتوسبلينوميجالي. يعني جاي عيان اهو، يلا 52 سنه ميل، جاي للاي ار ب5 ساعات كونستانت ابدومينال بين مستمره، و اداك هيستوري فاتيج واتشنج بقى بعد الباثز، وعنده شويه جوندس لقينا، وهيباتوسبلينوميجالي في الاكزامينيشن. حلو. لابوراتوري تيستس لقينا elevated complete blood count يعني pancytopenia، وإليفيتد ALT والAST الالين ترانس امينيز والاسبارتيت ترانس امينيز. ماشي جميل. يعني ليفر انزيمز كمان عاليه، والسي بي سي كومبليت بلاد كاونت كلهم عاليه، في شويه بانسايتوبينيا. شفنا الحراره نو فيفر، جميل، دي significant وليها قيمه. What is your best initial investigation for this patient؟ انا مش بقول لكم التشخيص، لا، انا بقول لكم ايه البيست انيشيال انفستيجيشن للحاله دي. يبقى اهو العيان اهو 5 ساعات كونستانت ابدومينال بين سيفير، جاي للاي ار، وهيستوري اوف فاتيج واتشنج بعد الباثز، في جوندس هيباتوسبلينوميجالي، اليفيتد سي بي سي واي ال تي واي اس تي، وما فيش فيفر. ايه اول انفستيجيشن تحبوا تعملوها له؟ فيا ريت تجاوبوا لنا السؤال ده تحت في البوكسز اللي تحت، وان شاء الله الاجابه هتبقى برضو في غضون برضو 48 ساعه كما تعودنا باذن الله مع بعضينا. الحاجه اللي احب اقولها مهمه قبل ما اسيب هذا السؤال، ان هو حاليا متاح للناس اللي بتهتم يبقى عندها البوكس والاي بوكس والموضوعات دي عشان يذاكروا. في حاجات جميله قوي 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 نزلتها قريب. جميع موضوعات الانترنال ميديسين بقت متاحه دلوقتي، الباقه كلها على حاجه اسمها midlearn.us. وهحط لكم اللينك تحت، تقدروا تدخلوا تقتنوا اي كتاب تحبوه اي بوك على طول في لحظتها. الميد اطلس برضه، الميد اطلس والستريتد ديفرنشال دايجنوزس والكلينيكال دايجنوزس من اجمل الحاجات. ميد اطلس ده لوحده 1780 صفحه، الكترونيك بوك من اجمل ما يمكن، بكومنتس بشرح كلينيكالي اورينتد اطلس تحفه يعني. والإلستريتد ديفرنشال دايجنوز ده هيفيدكم جدا في سرعه الواحد يدوس ايه السيمتوم او الساين، ويشوف ايه الاحتمالات والفوارق. يعني من الحاجات اللي انا عملت فيها مجهود، ويعني يعني اسعدتني. وعندنا كل الحاجات دي متاحه على البي دي افس دي كلها والاي بوكس على للاقتناء، اللي عاوز يحب يقتنيها من خلال midlearn.us. انا هحط لكم اللينك تحت البوكسز على طول. لكن ما تنسوش الحاله، الله يكرمكم، هو ده المهم عندي. الراجل اللي عنده ابدومينال بين واتشنج وهيباتوسبلينوميجالي، ولقينا elevated سي بي سي والهيباتيك انزيمز، وسالنا ايه اهم انفستيجيشن نعملها له. ارجعوا بقى واكتبوا لي الحاجات دي في الكومنتات تحت، واللي عاوز يقتني الالكترونيك بوكس اهلا بيهم برضه. شكرا جزيلا، باي باي.